السلام عليكم أعزائنا المشاهدين في نشرة جديدة. إليكم العناوين. داعش تخترق لعبة الكاونتر سترايك. ترقب كبير لمعارك الغوطة. سرب من الطائرات الحربية يقصف مدينة القدس. معجزة في شوارع اللاذقية. قام مختصون من الفريق العلمي للعقيد الركن أبو بكر البغدادي باختراق لعبة الكاونتر سترايك، واستبدلوا كلمة تيرورست بكلمة دولة الخلافة، وكلمة هوستج أي رهائن بكلمة سبايا، واستبدلوا كلمة موف بكلمة هيا بنا أيها الإخوة. كما قاموا بتعديل أسماء الخرائط وأضافوا الرقة ودير الزور والموصل إلى خرائط اللعبة. وقام جنود الخلافة بتنظيم دوري بين بعضهم لزيادة قدرتهم القتالية، وقاموا بلعب سيرفر أونلاين مع أمريكان في ولاية نيوجيرسي، ولقنوهم درسا ساحقا وخورفوهم، مما حدا باللاعبين الأمريكان إلى مبايعة التنظيم والتوجه مباشرة لدولة الخلافة. أرسل اللواء جميل الحسن دعواته لكبار المسؤولين لحضور حفل عشاء على شرف الاقتتال الحاصل في غوطة دمشق، ونوه أن هذا الاقتتال هو عبارة عن خطة محكمة لتفتيت الغوطة من الداخل قبل اقتحامها. ويشرف على هذا المخطط مختصين في العلم الشرعي لإبداء نصائح التكفير للمتحاربين ومئات الحسابات الوهمية على وسائل التواصل الاجتماعي لتأجيج الاقتتال. وأمر اللواء جميل الحسن بإخراج دفعة جديدة من التكفيريين من سجن صيدنايا وإرسالهم إلى الغوطة لصب المزيد من الزيت على النار، مما سبب تعالي ضحكات الحضور فصبوا المزيد من النبيذ على شرف هذه الفكرة العظيمة. أمر السيد الرئيس الدكتور بشار الأسد سربا كاملا من الطائرات السورية بقصف القدس كرد فعل لكل الجرائم التي ارتكبها الكيان الصهيوني. وبالفعل تم تجهيز الوقود للطائرات، ولفت النساء سندويشات الفلافل للطيارين، وقرقع الطيارون المتة، ثم توجهوا مباشرة إلى طائراتهم، أشعلوا المحرك ووضعوا اسم القدس على الGPS، ثم طاروا إليها مباشرة، وببراعة نادرة قاموا بالتخفي من مضادات الطائرات والرادارات ليلقوا براميلهم المتفجرة فيقتلوا عشرات العملاء في مشفى القدس في مدينة حلب، ذلك المشفى الذي اعتاد الإرهابيون التداوي فيه. وبعد ذلك عاد الطيارون إلى أماكنهم فرحين بهذا الرد العظيم. وكما يقول السيد الرئيس: الرد يكون في المكان والزمان المناسبين، وعاشت القضية وعاشت فلسطين. خرج آلاف المواطنين إلى شوارع مدينة اللاذقية لمشاهدة تماثيل السيد الرئيس الخالد حافظ الأسد في الساحات العامة وهي تتكلم في ظاهرة هي الأولى من نوعها. ومعنا من هناك مراسلنا شادي ليخبرنا عن التفاصيل. زميل شادي، ما هي آخر التطورات؟ نعم زميل يوسف، الأوضاع هنا جماهيرية جدا، حيث يتجمهر خلفي آلاف من المواطنين حول تمثال السيد الرئيس حافظ الأسد منتظرين منه أن يتكلم. فقد تكلم هذا الصباح بعدة جمل وقال: أنا الآن في الجنة وأوصيكم بابني بشار فهو يتيم، والرسول قد أوصى بكافل اليتيم. فبكى الجماهير بكاء شديدا. وقال: أوصيكم بالبغدادي فهو مني وأنا منه، ففرح الجماهير وصفقوا تصفيقا حار. ورجع قال: اللي ما بيشرب حليب هيك بيصير فيه، ورفع أنينة حليب أزاز من معامل الشرق، يعني خطوة منه بتأكد دعمه للإنتاج الوطني. وسكت التمثال من جديد، والآن الجماهير تنتظره بفارغ الصبر ليتكلم من جديد. بهذا أعزائنا المشاهدين نكون قد وصلنا إلى نهاية نشرة اليوم، على أمل أن نلقاكم الأسبوع القادم، والسلام.